السلام عليكم، شو الاخبار؟ معكم علي اخوكم رشيد، رشيد هومشو. المهم يا جماعة اليوم رح نساوي خطه حلوة كثير. استنوا بس دقيقة. هلا يلا يلا روجي، خلي روجي مويه شوي شوي، اخل صغير فعادي. يلا حبيبي يلا تعال، استنى استنى، يلا تعال تعال، شوف كوكو، شوف كوكو، شوف. عصب شوي هو بس عادي، عصب شوي دقوقي. دقوقي okay. بسم الله. بس اعطينا شيلة لاني رح نغسلها. والله معصب كوكو شيلة. ايوه هاي كوكو طلع ايدي، طلعت بوسه. طبعا ها لسه صغيرة، عمرها 3 شهور. عمره 3 شهور بس، هذا جديد يا جماعة. بس عضك عضك بعرف. لازم شوي شوي لا تهزه، لازم عض عض يلا اذا كنت نغسل له القفص لانه حاج. لا شوف عطني لي كمان. اوه أوه. أبو. عضني هيك. طلع طلع. والله قطعني اصبعتي. اي والله عطني هيك لك شو. لك بعد ما بعض. والله عطني هيك. متضايق لاني فيقناه من النوم. لا لك بالعادة ما هو هيك بيطلع ايدينا على راسنا. طب ما ياكلوا لك؟ حرد حرد، ما حطينا له جبسي ما اكل. حرد حرد. حطينا له حبحبه. مو شو شيف. بسم الله. نعم شوفوا، عضني شوي شوي، يلا عضني عضني شوي شوي، ايوه شوي. والله عضني يا جماعة. كوكو ها لا تهرب، لا. صار يعض، صار يعض والله. هو استنى، عادي عادي عضته، بس مشكلة واحد بخاف يعني طلع السوالف بايدي هاك. ما بترك على المشكلة. شوفوا. اوبو. عضه كله، عضه عضه، يلا اطلع عليه. ليه؟ لا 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 يطلع. عادي والله عادي. بدنا نحممه. ايوه. قالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها. طار وينه؟ عد الباب. تفضلوا جيب عفصه. جيب، لا نزعجه نحن. تقولي بس هو طلع والله هون فضي القفص. ضيق هون. إيه؟ ما بدها شيء. لا بس من تحت. إيه بس لك ليش لك نحن ضايقك؟ ليش طالعنا؟ لا عادي. عم نشيل هي بس. ايه. حتى يهرب هذا كله الباب. لا طلع كله. ايوه ايوه طار طار طار. لك طلع. اوف والله كثير سريع. والله ما بعرف. لهم الكاميرا. طلع ضيق شوي، خليه يدخل بس نفك الهي. براي هيك لانه هيك. حنلعبه شوي. ها؟ حنلعبه شوي. إيه تمام يلا فك القفص. okay يا جماعة استنونا رح فك. كان هون بطلع. ايوه عند الباب. خويف خويف. ايوه هيك. عضني. لك لا تعط لا تعط لك لك. ف لازم نفك له كله ونغير له الاكل ونظبط له الهي. طالع هي. كوكو. عدو يدخل يا حرام. طبعا المي انا كل يوم او نص يوم بغير له المي المشوب. والله طلع طلع. وينه؟ هذا حتى اللي يقول لك انا اخوك وما ادري شنو، ترى هم كذاب، ما يتمنى لك الخير. والله العظيم اقرب الناس الكم ما يتمنوا لكم الخير. انا اسف على هذا الكلام، بس انا عمري 44 سنة. واللي شفته واللي مريت بيه وعاشرت كوما ناس، والله ما حد يتمنى لك الخير غير شريكة حياتك واولادك، يعني هم عائلتك الدائرة الصغيرة بس هذولي. وهذولي مرات همين يغلطون، يعني لين يشوفوك انت قريب يمهم مثلا تريد تسوي شيء يقول لك لا بمجازفة اخاف شيء، فلهذا اقول لك حتى هذولي لا تسمعهم، لان هي حياتك، بالتالي اسمعهم على قد المعقول يعني، عرفتوا؟ اما اصدقائك عقارب لا تسمعهم ابد، هدفك حطه قدامك واشتغل. هذا جبنا احسن نوع، بس مو اعلان ها، بس يعني عادي يا جماعة، هذا اعلان. خلاص هذا اعلان إعلان. شبابنا مصاري. قل لي ليش؟ ليش؟ هذا النوع عسل مشان يقوي الريش. شو؟ او المحرك هذا. بس ما في ريحة عسل، ما بعرف ليش. شوف بروتينات وبروتينات وعسل يعني شيء ناهي. لك. حط فلاش جيب انا ذاك تليفوني وينه؟ ترى ياي. كوكو انا هذا أوه. حاول يفتح الباب. ايوه هيك احسن. ايش المهم؟ نحاول نفضي بالعلب هون. ليش؟ شلون يعني ليش؟ بدنا نغسل له العلب. لك ما بده. شو بقى؟ ما راح اعبي له اثنيناتهم اكل. لا اثنيناتهم عبي له. واحد اكل واحد فواكه. ما بصير. أوه، طلع طلع بدي بدي يحصر حاله. قاق. والله طلع هير ريشه ها. وين هير؟ طلع. ايه هذا غير ريشه لانه لسه صغير. لا لا لا. المشكلة كان اورجي شو اسمه جناحاته خرب الدنيا. شوي شوي عم شو اسمه ما بطلع معي. غير عريشه شوي شوي يا شباب. اهم شيء الريش عندك. يلا يا جماعة. قوموا على الحنين. بس طلع ذا وقف عكبوس هيك. رح نغسل هي كوكو لحال، كل وحدة لحال. هدول لحال وهدول لحال. لحال، هدول لحال، ما بصير نغسل كلهم مع بعض. تمام. وبمي بس كان في عندكم شوية خل. اغسلوه بالخل. مي شو اسمه عطارات لا تحطوا طاول. بموت إذا حطيت معطر. والله بموت هيدي الشهر، بس بموت يا شباب. أهم شيء اللودالين وعطر وما عطر حطوا بالبيت كمان ما بصير، لأنه هذا مي فيه. ايه هذا هي حطينا له شو اسمه صحن حتى يتحمم فيه. مخرف قصدي. يلا شيل كبس فيه هدول الخشبان نغسلهم. طاولة عادي عادي ما هو هذا طفوا الفيديو شباب. لا طفوا الفيديو، طفوه. هو شوية مي يا خوي. طفوه طفوه. بس يا جماعة هاي اسمها أول شيء. ايوه هنغسل القفص وهي مو مي عبيردة ولا مي شو اسمه نار وتكون معادية مي. هدول لحال، هدول لحال. طبعا عم بلعبوا هيك سبحان الله. هاي مي. الحمد لله هو فوق. خبي فوق بندوق. اهم شيء حنمسح المي. إيه لكن لانه مشان شو اسمه الرطوبة. ايوه بس دقيقة. اول شيء نمسح تبعت هاكل. كل شوي. تعالوا رح نمسحها كويس وما فيهم معطر لك هي. لا ما فيها شيء. معطر لانه ما بصير نحط معطر. كفو كفو. والله كل وحدة أطول من وحدة. هاي كويسة ها. إيه هي أحسن من هي. هاي تعالوا ايش سوا فيها هون؟ حكيت لهم. عضة. عضة. عصبي صاير كوكو. هذا مو بشوي ما مشيت حكيت مي للحمام كم بدك. مو ما على عيب يعني، بس هيك شو لفيناه شوي وحطيناه. ميكر شيء تحط الباب هاي بدك. وحلاوة الشيء ترى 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 سبحان الله. ايه مو يا شباب ما بدي امسكه اوجعه، مو بغير ريشه. فإذا وجعته تخاف. هذا مين هيك مساوي؟ ريحته عسل، ما بعرف ايش ريحته، شم؟ ريحتها شو اسمه، ليمون. طبعا عادي اكل. هذا انا بحط شو؟ قدامهم قدامهم، روح هيك وحط. والله خراب. مسكين عرفتكم ربي حيوانات. قالوا لنا ها شباب، مو رشيد؟ ايه. قالوا لنا رشيد. إذا بدكم نربي حيوانات قولوا لنا. محمود. ايه اي نوع بدكم شباب؟ انا بحب ازرع، بحب اربي. يا شباب اعطونا لايك اهم شيء. علي زكي طلع. اهم شيء مي شباب، لا تحطوا مي بشرفكم. ليش قفشتنا بتحسبوا كويس. تنشيف كثير، تنشيف بده. مو بس كثير يعني نشف. الله كنا معبينا نكب. لا تخوفوها. هاي كوكو شباب. كوكو عم بيشتغل معنا. شباب لك لا تقول هاي عن عم ايش بك؟ هلا بفهم. خد حط الباب. يلا بس يا عبي اكل. طبعا هاد ما بده غسل كثير كثير، بس هون. ودخل لحاله. شوفوا هي الباب لحاله دخل، يا سبحانك يا الله. خلوه يا جماعة فوق. احلى شيء بالحياة شباب تدرون شنو؟ احلى شيء بالحياة، احلى شيء القناعة. بس تقتنع باللي الله منطيك اياه وبمحيطك وبناسك القريبين عليك، يعني اهلك هاي تقتنع هاي، خلاص تعيش مرتاح خلاص. شنو سيارتك؟ شنو حذائك؟ بيجامتك، بنطلونك، تقتنع بهن ذني، جنطة مدرستك. لا تستنكف من اهلك ولا تستنكف من نفسك، ماكو واحد احسن من واحد. اللي عنده اشكال والوان واللي ما عنده كل شيء هو نفس الشيء، نفس الشيء. اخر شيء يحطونه ويديرون عليه تراب. فلا لا تخلي هاي الامور تغرك بالحياة او تغرك بالحياة. عيش حياة هادئة متواضعة بسيطة، واعلم انت احسن انسان الله خالقه بالكرة الارضية. لا تخلي واحد يقلل من شأنك ولا تبوع على أعلى من عندك وتريد توصل له. ليش ما تعلى تلقى أعلى من عندك.